السلام عليكم. غادي نكملو على الفيديو السابق اللي كنا درناه. كنا لقينا بالفيديو السابق انه شنو لقينا باللي لا فيتيز ابسولي فواحد الريفيرونسيال اللي نون غاليليان كيتكتب على هذا الشكل، ولا فيتيز غولاتيف بلس لا فيتيز دونطريمون. لا فيتيز دونطريمون هو لا فيتيز تاع لو او تاع قلنا هذا باللي هو R1 وهذا هو R، يعني لو بوان ام تاعي هنا هذه هي O1 هذه O، يعني هاد لو بوان ام كتمشى هاد الروبير كيحدي هاد الروبير هذا R1 اللي كيتمشى مع لو بوان ام. دونك شنو كنديرو؟ حنا باغيين نعرفو لو بوان ام تاعنا كيفاش كتمشى. كنجيبو واحد الروبير كنخليوه فيكس كنسميوه في روبير ابسولي. هاد الروبير ابسولي شنو هو الدور نتاعو؟ هو يحدي هاد الروبير هذا اللي كنسميوه الروبير ريلاتيف. دونك روبير ابسولي هادي روبير ريلاتيف. الروبير ريلاتيف شنو الدور نتاعو؟ هو كيحدينا لو بوان ام، هو كيعطينا المعلومات على لو بوان ام باش يجيبهم لنا. دونك ولكن حنا الفيزيك نتاعنا ديما راها في روبير ار ابسولي. الوغ دونك حنايا واش كيهمنا بهذا الشيء كامل؟ كيهمنا انه نجبدو لا لوا نتاع نيوتن. هاد لا لوا هذا دوزيام لوا. باش نجبدو هذا خصنا لانكوني تاعنا هو لاكسيليراسيون. دونك ما كملناش الخدمه تاعنا، خصنا نجبدو لاكسيليراسيون. دونك قبل ما نجبدو لاكسيليراسيون شنو خصنا نديرو؟ غادي نحسبو لاكسيليراسيون منا. غادي نديريفيو هاد الشيء كامل، ولكن بالنسبه لاشمن؟ بالنسبه لو طون نديرو دي دو في ا دي دو تي بالنسبه لو طون، ولكن اشمن روبير في ار يساوي نديريفي لا فيتاس رولاتيف تاع لو بوان ام بالنسبه لو طون في ار زائد لا فيتاس دونطرينمون قلنا هو هذا زائد هذا. دونك نديريفي الاول هذا دي دو في واحد في ار زائد نديريفي هادو. دونك هذا راه اسمحوا لي ما كانش يبان. قلنا باش نديريفي لا فيتاس ابسولي باش نلقى لاكسيلاسيون نديريفي لا فيتاس ابسولي بالنسبه لار ديريفينا هذا بالنسبه لار. بقاتنا هاد لو تيرم هذا لو تيرم راه برودوي فيكتوريال. دونك نديريفي الاول نخلي الثاني ونديريفي الثاني نخلي الاول. دونك دي دو اوميغا تاع ار واحد بارابور ار سير دي دو تي ار فيكتوريال او واحد ام زائد نديريفي عاوتاني نخلي اوميغا ونديريفي او ام بارابور ار بارابور تي في ار. دونك واش عندي هذا دي دو في ا بارابور دي تي في ار. هذا راه في ا راه لا فيتاس ابسولي، من ندير بارابور ار غيعطيني لاكسيليراسيون ابسولي يساوي لا فيتاس غولاتيف من ندير بارابور تي في ار. ما تقوليش يعطيني لاكسيليراسيون غولاتيف. ها لو كان ديريفيتو بالنسبه لار واحد واخا، ولكن انا كندير به بالنسبه لار يعني اش يعطي لي كيما قبيل ندير التحويل يعطيني دي دو في ار سيغ دي دو تي في ار واحد زائد اوميغا دو ار واحد على ار فيكتوريال في ار زائد هذا هذا يعطيني واحد لاكسيليراسيون اللي نسميه اكسيليراسيون دو واحد زائد هذا واش نسميوه؟ هذا نخليوه هكذا. هذا لو تيرم هذا نخليوه هكذا، هذا نخليوه هكذا دي دو اوميغا الواحد سير ار دي دو تي ار فيكتوريال او واحد ام نخليوه هذاك هكذاك. شكون اللي غادي خصنا نديريفيو؟ هذا زائد اوميغا تاع ار واحد بارابور ار فيكتوريال. هذا شنو هو؟ لوريجين تاع هادي هو او واحد. دونك او واحد ما كينتميش لار. لو كان او ام على ار هو في ابسولي، ولكن هنا من او واحد ماشي هي لوريجين تاع ار. دونك كنديرو التحويل كما درنا قبيله عاوتاني دي دو او واحد ام سيغ دي دو تي نحولوها لار واحد زائد اوميغا تاع ار واحد بارابور ار او واحد ام. دونك شنو كنلقاو بلي لا فيتاس ابسولي هو هنايا. شوف لا فيتاس رولاتيف انا حولته لار واحد يولي هو لا فيتاس
l'accélération relative زائد l'accélération في le point O1 زائد شوف واخا ان بو نخليو هاد لو تيرم هذا غاما R1 بالنسبة ل R فيكتوريال VR زائد تي دو أوميغا R1 بالنسبة ل R. راني مفترض أنا أنكم قاريين لا ميكانيك دو بوان، يعني مانيش نشرح شي حوايج هنايا خصكم تكونوا عارفينها، ماشي بالضرورة نشرح. دونك هنايا هاد لو برودوي هذا شنو يعطينا؟ هذه هي دي دو او واحد ام بارابور تي هي في ار، وندير البرودوي هذا مع هذا زائد هذا تاني اوميغا فيكتوريال. هنا اوميغا بلا ما نكتب ار واحد بارابور ان نكتب اوميغا فيكتوريال في ار زائد اوميغا فيكتوريال او واحد ام. هذه هي هذه مع هادو. واخا شوف عندي هنا اوميغا في ار عندي منها جوج، دونك غاما ا تساوي غاما ار زائد جوج اوميغا فيكتوريال في ار زائد واحد زائد هاد الشي اللي بقى كامل غنخليه تما. دونك شنو غادي نقول؟ غادي نقول بلي l'accélération تاعي absolue هو l'accélération relative زائد l'accélération de Coriolis زائد l'accélération d'entraînement. هذا هو l'accélération totale تاعي. دونك شنو هو l'accélération de Coriolis؟ هو جوج اوميغا فيكتوريال في ار. اوميغا هي الزاوية نتاع الدوران تاع لي زاكس، و في ار هو لا فيتاس رولاتيف. لا فيتاس دونطريرمون راه كبير، لا فيتاس دو رولاتيف هو دي دو او واحد ام جوج مرات بارابور دي تي جوج مرات بالنسبة ل R1. هذا دونطريرمون كبير واصلا ما غاديش نحتاجوه وما عليش بزاف. دونك لها فايدة منا كاملة هي وشنو؟ هي انه غادي يجي واحد الشخص غادي يوقف هنا راه في الروبير ار، غادي يشوف لا لوا نتاع نيوتن، يشوف لو بوين ام، غادي يقول لا لوا اللي عندي هنا هو اف يساوي ام غاما، هذا هو بالنسبة لي هو الروبير ابسولي ار غاما ا. نقولك هذا هو لا لوا نتاعي، ويجي واحد اخر يوقف هنايا في الروبير ار بريم ويقول لك شنو؟ يقول لك لا لوا نتاعي شنو هو؟ يقول لك اسيدي لا لوا نتاعو هو ام غاما ار يساوي ام غاما ار يساوي اف. يقول لك هذا هو لا لوا نتاعي. دونك هنايا هذا كيشوف هاد لو بوين هكذا وهذا كيشوف هاد لو بوين هكذا. وشنو لا ديفيرونس اللي كاينه بيناتهم؟ انه طبيعة الحال شنو هي اف هنايا؟ اف هي راه غاما ابسولي هي غاما رولاتيف زائد غاما دونطرينمون زائد غاما دو كوريوليس. دونك هاد الاول شنو كيشوف؟ الاول كيشوف ام غاما رولاتيف بليس ام غاما دونطرينمون بليس ام غاما كوريوليس. دونك هنايا الا جيتو تلاحظوا شوف الاول ها شنو كيشوف هادشي. الثاني شنو غادي يشوف؟ الثاني الا جيت هنايا هاتي ام ان نخرجها منا، الا جيت هات ام غاما ان نخرجها منا تساوي اف ناقص ام غاما دونطريمون ناقص ام غاما دو كوريوليس. دونك شنو وقع لا لوا؟ شو لا لوا كي كان هنا في الروبير ال الملاحظ واحد ولا لوا الروبير ال الملاحظ اللي كيتحرك؟ دونك شنو وقع؟ لا بطبيعة الحال نفس الملاحظ ولكن مين كيشوف هاد الروبير ومين كيشوف هاد الروبير.
شنو وقع هنايا؟ بما انه كاين عندنا هاد الروبيرات، هذا الروبير هذا ما راهش يتمشى بواحد لا فيتاس كونستونت، دونك ظهروا عندي لي فورس دينيرسي هما هادو. هنا نقسمها لا فورس دونطرينمون لا فورس دو كوريوت. هاد لا فورس دونطرينمون شنو داروا؟ سبولنا واحد ديفورماسيون في لا فورم نتاع ليكواسيون، يعني ليكواسيون ما بقاتش صامده كوفاريون، ما بقاتش كيما نقولوا بالمات انيقه. هنايا كان هذا الشكل نتاعها وهنايا الشكل تبدل، ما بقاش عندي غير اف. لو كان لقيتها على هذا الشكل هذا لو كان راها صحيحه، ولكن بما انه ظهروا لي هاد لي تيرم انه هنا كنفهم بلي عندي لا ريفيرونسيال ماشي انيرسيال. دونك ملي يكون عندي روبير غاليليان لا فيتاس كتكون كونستونت، لا فيتاس غاما دو كوريوليس كتساوي زيرو، غاما دونطرينمون كتساوي زيرو. وبالضبط شنو اللي كيخلي ان روبير يكون غاليليان؟ هو ان كيكون لي غاما اوميغا كتساوي زيرو. ما عنديش روتاسيون تاع روبير يعني. والشرط الثاني هو لا فيتاس تكون كونستونت، ماشي لا فيتاس نتاع لا بارتيكيل. لا بارتيكيل تكون عندها لاكسيلاراسيون، ولكن لا فيتاس نتاع الروبير اللي كيحدد ديك لا بارتيكيل، لا فيتاس اللي كيتمشى بها الروبير ريلاتيف. دونك هذه خلاصه مهمه بغيتكم تشدوها باش نقدروا نكملوا. من بعدها غادي نعرفوا ما يسمى بلو لو طرافاي. شنو هو لو طرافاي؟ عندي انايا واحد النقطه نسميها ا، عندي واحد النقطه بي، عندي واحد لوبجي نسميه ام. انا باغي نجيب هاد ام من النقطه بي. شنو خصني ندير؟ خصني ندير واحد لو طرافاي، واحد العمل. دونك هاد لو طرافاي ماتيماتيك كيترجم بهاد الطريقه. كيترجم باللي عندك دي دو اوميغا تساوي اف دي دو اكس فيكتور. يعني الى هذا كان هو اكس، دي دو اكس فيكتور هي اكس دي دو اكس في اي اون سول ديمونسيون. هذا هو ما يسمى لو طرافاي. دونك باش نجيب لو طرافاي نتاعي انتيغري ما بين نقطة ا حتى ل بي لا فورس دي دو اكس. دونك ملي يكون عندي شي فورس راها عمودية على لو سونس نتاع لو موفمون، كيكون هاد لو طرافاي كنقولو بلي نو طرافاي با، لحقاش لو برودوي سكالير نتاع واحد جوج فيكتور اللي الزاوية ما بيناتهم بي سير دو كيساوي زيرو. يعني اي فورس عمودية على التراجيكتوار كنقولو نو طرافاي با. نعطيك مثال بحالاش. تخيل معايا عندك واحد شي حاجة طايحة في واحد واحد المسار دائري هكذا فوق شي سلك، شي كرة فوق شي سلك. دونك هاد الكرة ديما عندها واحد لو بوين تاعها هو اللي كيتيحها. في هاد الحالة لو بوين كيترافاي، ولكن عندها ميمتو واحد القوة نتاع الرياكسيون نتاع الدفع، السلك كيدفعها. كيما كتلاحظ هنا هاد لو بوين تاع الرياكسيون كي داير هاد لا فورس تاع الرياكسيون راها عمودية على لو تراجيكتوار. ديما التراجيكتوار الا خديت واحد القطعة انفينيتيزيمال، واحد ديبلاسمون انفينيتيزيمال، كتلقى بلي هاد لا رياكسيون، هاد لا فورس نتاع لا رياكسيون راها عمودية على لو تراجيكتوار. دونك هاد لو برودوي من تجي دير هنا ار تلقاه ديما يساوي زيرو. الور كنقولوا بلي هاد لا فورس نو طرافاي با. صافي، هذا هو مفهوم لو طرافاي. وهاد لا فورس كيما غادي نشوفو من بعد هي واحد لا فورس اللي هي كي نقولوا نون هولونوم، غادي ناتجة من قيد. قيد هو انه هاد لا بارتيكيل ما تقدرش تنقص تمشي من ليه. الدرجة نتاع الحرية الوحيدة اللي عندها هو انها تمشي فوق السلك. دونك هادشي اللي كان هنا بالنسبه للطرافاي. دونك باش نقول باللي كيما قلت لكم قبيله باللي لينيرجي ميكانيك راها كونسيرفاتيف، يعني لينيرجي ميكانيك او بوين ا تساوي لينيرجي ميكانيك او بوين بي. ولكن مي يكون عندي لي فورس كونسيرفاتيف نون كونسيرفاتيف، يعني في خوت مولا خصني نزيد لو طرافاي نتاع لي فورس نون كونسيرفاتيف نزيدو. دونك اون جينيرال ندير واحد الحاجه خفيفه. عندك او ام اون جينيرال شنو هي؟ هي او سي زائد، ناخدو هنا دي دو او ام هي دي دو او سي زائد دي دو او بي. واخا دي دو او سي هي دي دو دبليو نتاع لي فورس كونسيرفاتيف زائد دي دو دبليو نتاع لي فورس نون كونسيرفاتيف. او بي دي دو او بي ديما كيساوي موان دي دو دبليو نتاع لي فورس
كونسيرفاتيف. يعني الانرجي بوتونسيال ديما باش يكون عندك الانرجي بوتونسيال ديما خصك واحد لا فورس اللي تكون كونسيرفاتيف. ما كاينش فورس كونسيرفاتيف ما عندكش مفهوم ما يسمى انرجي بوتونسيال. يعني الانرجي بوتونسيال توجور ليي لا فورس كونسيرفاتيف. دونك هنا هي الانرجي ميكانيك تاعنا توتال. هنا كما تلاحظ هادي كتمشي مع هادي كيبقى لك دي دو اومي دبليو تاع لي فورس نون كونسيرفاتيف. الور باش يكون عندي كونسيرفاسيون تاع الانرجي خصني نساوي هادشي يساوي زيرو. دونك باش او ام تكونسيرفا خصني اوتوماتيك لو طرافاي تاع لي فورس نون كونسيرفاتيف ما يكونش. يعني لي فورس كونسيرفاتيف ما يديروش واحد لو طرافاي. كيفاش ما يديروش طرافاي؟ يعني ما كاينينش. صافي هذا هو مفهوم الانرجي ميكانيك اي كونسيرفاتيف. يعني لي فورس دو فروتمون ولا لي فورس نون كونسيرفاتيف نيكزيست با. ولهذا كنقولوا بلي الانرجي ميكانيك عند ا كتساوي الانرجي عند ميكانيك عند بي باسكو الطرافاي نتاع الفورس نون كونسيرفاتيف ما كاينش. هنايا صافي سالينا بالغابيل ماتيماتيك نتاع غابيل نتاع ميكانيك دو بوين او ما يسمى الميكانيك ماتيريال. بعدها ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي ندخلو ديريكتومون لا فورماليزم نتاع لا ميكانيك اناليتيك ونهضروا على لي كوردوني جينيراليزي ونهضروا على لي دوغري دو ليبرتي وغادي نلاحظوا باللي الطريقه نتاع لا ميكانيك اناليتيك طريقه سهله ومفيده جدا يعني وبلي غيش وبلي جينيرال. يعني هاد لا ميكانيك دو بو هو غير حاله خاصه من واحد الميكانيك اللي جينيرال هي لي ميكانيك اناليتيك. ضروري يقول لي واحد علاش هاد التقديمات وعلاش هاد الشيء ضروري كان خصني ندير شويه تذكير لهاد لا ميكانيك دو بوين باش نقدروا نعرفوا كيفاش نخدموه كيفاش يعني الحوايج اللي نحتاجوهم اساسيين. كاين طبعا واحد الاضافه انه نحتاجو حتى شي حوايج كاينين في لا ميكانيك دي سوليد تاع اس 3. دونك انا ما غاديش نعاود لكم ميكانيك سوليد ميكانيك دو بو هادشي بزاف. ميكانيك دو بو راه انا غير خديت منها شي حوايج اللي اساسيين. دونك واش خصكم ديروا نتوما تراجعوا لا ميكانيك دو سوليد وما غاديش نحتاجو به بزاف تاع الحوايج نحتاجو به غير واحد جوج حوايج خفاف غادي نذكرهم او ميم طون نكون نكسبليكي الكور. ولكن جيم بيان الا مشيتو راجعتوه شويه. اي ميرسي بوكو المره الجايه ان شاء الله.